السلام عليكم خوتي خواتاتي، السلام عليكم سيد ما. السلام عليكم خوتي خواتاتي. خواتاتي الدنيا راه ما كدومش، والله ما كدوم خواتاتي، الدنيا واعرة وقصحه وقصحه وقصحه. ايوا اش غادي نقول لكم، الله يفرج على الجميع، الله يفرج على الجميع، الله يوسع القلوب للجميع، الله يحيد علينا الحسد والهم والسم. حنا بغينا كاع المسلمين نشوفوهم في الهنا و tranquille يا رب العالمين. سويت معايا ما كيكون كان مخدقين تصحى مليح، ما دانت شي مخين طاوان خانت كلشي مليح. اسويت ما غيت ما غير الزو غسسغيجن فيديو من بعد يظهر هيدا تسسغيجن اساس اكاز مسكين ذكاخ سراقة كير حبس مسكين عامينيك السعدة وميدي تفغيت زيادة وينس يحاموشني مساكن تفنقي القيو حسابات سنة سنة زيايثن. والله إلا وضعنا يخسن شحارو، والله إلا شحارو يا مسكين. ايوا المهم اخسي وصع ربي العالمين، سيكس ربي العالمين القنط زكوري ناس عامين حبسو تسهيل شي مناد موتي اوتي الشخلي ناك تني جند العادو وذا سيقا وسي تدعسر حبس. المهم اسويت ما غيت ما خوتي خواتاتي، على سلامتك مسيو بوكريشه، مسيو سي محمد، على سلامتك على سلامتك على سلامتك على سلامتو اخواتاتي، على سلامتو. ملي شفتو يدرع الولاد وهكاك مسكين، قالك عامين ما شافهم، والله الا شفت دوك الدراري مساكن، والله الا pardon بكاوني، والله الا بكاوني اخواتاتي. ماشي ساهل اخوتي، ماشي ساهل، ماشي ساهل، ماشي ساهل الانسان يدوز واحد عامين في السجن، ماشي ساهله. راه bien sûr راه غتكون مسكين توحشهم، قالك ملي مشى للحبس ما شافهم مسكين. لا اله الا الله محمد رسول الله. كي داير الوجه ديال وإلا كانت من جهة حدا اخر، من جهة مت ديال الدراري، ما خصهاش دير هكا، راه خصها يكون صيفطات الولاد عند باهم ويشوفهم باهم. راه الدنيا ما كدومش، العيب راه كيبقى في الفم ديال الناس، كلشي كيرجع بالصبر، كلشي كيرجع بالصبر، وكلشي كيرجع. الانسان اللي هو صبار، الانسان اللي عنده الخاطر، الانسان اللي هو ما كتهموش الدنيا، الدنيا غادي تفوت المشاهدين. الدنيا ما خصش الانسان تلعب عليه، ما خصناش تفوت تضحك علينا الدنيا، راه خصنا نديرو غير الحاجة الزوينة. اما الحاجة الخايبة راه اللي كيديرها واللي كيقولها كتبقى غير في الفم ديالو. راه كلشي كيدوم، كلشي كيفوت بالصبر، كلشي كيفوت بالصبر. الانسان ما يكون صبار، الانسان اللي كيعرف داكشي اللي كيخرج من فمو، الانسان راه مزيان ليه. ودابا هاد السيدة ولا ما خلاتش ولادها عامين ما شافوا باهم، اش غادي نقول لكم، فين غدير وجهها مع ربي العالمين؟ راه حشومه، راه الدم كيقرص. هذا راه الوالد ديالهم باهم. الا البنات عرفت كانوا كيمشيو عند باهم، هاد الولاد مساكن ما عمر مشاو عند باهم، ما يمكنش. قالك عامين ما شوفهمش. ايوا بقاو فيا دوك الدراري مساكن، بقاو فيا ملي شافوا باهم وتلاحوا عليه مساكن كيسلموا على باهم، وبقاو فيا. الله يعطيهم اش غادي نقول لكم، الوليدات مساكن ربي العالمين يعطيهم الصحة. والانسان الوليدات يوري ليهم غير الحاجة زوينة، ولا كانت شي حاجة بين الام والاب ما خصش الام توريها مع اولادها، تخلي الثقة ديال، تخلي ليهم باهم، يعني ما تكرهش باهم في ولادها، ياك. ما خصش الانسان تكون شي كروهيه بين الاب مع الولاد، واخا يكون داكشي اللي كان. الاب دائما تيبقى الاب في la place ديالو، وإلا كانت شي حاجة نتاع الكبار هما يصوبوها بيناتهم. اما الدراري مساكن les enfants ما يدخلهمش في هاد المشاكل هادو. هاد الدراري شنو داروا؟ عامين ما شافوا باهم، شنو داروا؟ داروا شي حاجة؟ ما داروا والو مساكن، بحال اللي خلصوا مساكن عامين ديال السجن ديال باهم، هما ما شافوش باهم. ايوا لا سويت ما غيت ما اش ما يتري العيب، جا عندنا عيني مقرانن، جا واقص تمغاط اخصي حاموش النادم ما تنيش غير هنا وسني السوفوق شي العيب اتري ذويتنا تزان بابا السن غير حبس قيت غير ما بابا السن قدم من بابا السن تزرق زواني حاموش نني ما هذا خصنا غنقطع بابا السن. قلت جيبو ذا الحق وتجيبو ذا الحق، انك مسكين عامين ونزري حاموش نني مساكن زينة بابا السن وافغي غانتسمى غاموتش مساكن سما غينا من ولا غلا خلي دين شي المشكل منادم هذا قيم مخص كاع يسرا حاموشني مزيان تا بغيتي باباس وكا تركيا بغيتي باباس قيمة كيداس. ملا اثنين اسني كتب رب العالمين هذه عيشن جلسن الشناغلهم جلسن، ولكن حاموشن تجاتن من نقي بين بابات سن هذ يمات سن عاود كذلك هكاز عاوتاني ويسيوي شي يمات سن زات نداوينس ويقابر حاجة تاع فنت منانين اثنين جلاسن، منانين اثنين جلاسن يحاموشن جمتنا باغمي اللي حاموشن ميز كلشي الحاج تاع فنت يحاموشن مزيان طريمياس نكير عقر هاتشمي غامغان فكان داكس مريس نخرع عيت نحد مرزين الوالدين تمنغان كلشي منايني اسويثما يتغمياسن كير عقري حاموشن. ايوا خوتي خواتاتي الدراري الصغار الانسان ما خصوش يدخل لهم الحاجة اللي ماشي مزيانه في الراس ديالهم، لان الدراري الصغار كلشي كيبقى لهم الخوف ديالهم تيغلب عليهم، وكلشي كيبقى لهم في الراس. الام ديالهم ولا با ديالهم ما يهدرش، هو ما يهدرش خايب مرتو اللي كانت مرتو في قبل، وهي كذلك ما تهدرش براجلها كذلك. داكشي يخليوه بيناتهم، الدراري الصغار يخرجوا ليهم داكشي. انا بقاو فيا هاد الوليدات مساكن اللي ما شافوش باهم عامين، والله الا تحرق وليت كنبكي. يقول لك عامين ما شفتهم، عامين ما شفتهم، راه حشومه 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 حشومه. واخا تديهم حتى الباب ديال السجن وتخلي الدراري يدخلوا عند باهم، علاش ما داتهمش يشوفوا باهم؟ راه هذاك باهم تيبقى باهم. ايوا لا اله الا الله، كي عزيزه هي الام، راه حتى الاب هو عزيز. ايوا سويتما غيتما، ايوا مبروك على الخروج ديال السي محمد، ان شاء الله يديرها لك رب العالمين الصحة ولهنا ورزق وتيسير مع وليداتك وكل شيء فات ان شاء الله. دابا غيجي لك غير الصحة، غير الهنا، غير الرزق، غير الحاجة زوينة ان شاء الله. نطلبوا لك الفرح مع وليداتك ان شاء الله، تفرحي مع وليداتك. اسويت ما غيثمان الطلبة سي واكازا هذه فحق ضاوينا سي السعده مسكين عامين حبس وتسهل شي. اسويت ما غيثما وتسهل شي افريغا مسكين خضاوينس يدعق خضاوينس الطلبة سي واكازا. من ما يعيش غير هنا زي تساونت هذه اللي مليحة خضاوينس الطلبة الصحات ذري هنا دار رزق السعادة. ماذا بينا منايني ميكراجان من غيني الحالان يزقس نقصن هذه كل جاي يتفهم كاني ناس قتف المليح كلشي يتسن. ماذا بينا هذه مليح كلشي يتسن الجناكز ذي يعيش ذي مغايني كل جدا حتى قرين سكي داتي ناس الجنتا كزني وتصدي عند شي يسرف انتي بور حبوس قانتي تيك جنت السبب سيف انت سر حبس ياك. خوتي خواتاتي راه هذوك العيالات كنطلب ربي العالمين يدير لهم العقل ديالهم في راسهم باش يخليو هاد الراجل يعيش حياته مع وليداته، لانه ما هما السبب لهذا الراجل باش يدخل السجن، هما اللي دخلوه السجن. دوك ماذا بينا ماذا بينا ماذا بينا كل وحده تمشي دير الشغل ديالها وتخلي هذا الراجل يعيش. عنده 5 ديال الدراري راه ماشي سهلة، يعيش مع وليداته وعلى سلامته على سلامته على سلامته ان شاء الله بالصحة والهنا. داك الخروج غيديروا ليه ربي العالمين مزيان، وداك السجن اللي دوز مسكين غاي عندهم الميزان الحسنات مزيان. كل واحد كيدوز العقوبة ديالو في الدنيا حسن ما يدوزها في الاخرة. وداكشي اللي بغيت نقول لكم وداكشي اللي بغيت نقولهم حتى هما، يا ربي تستر على هذا الانسان ووليداتو يفرحوا ensemble، يبقى يخرجهم يضحك معاهم يدوز معاهم الاوقات زوينة. داكشي الحباب راه هما اللي عايشين في الدنيا وكيدوزوا العذاب راه ماشي مزيان. حنا كنطلبوا كاع يعني كاع العائلات يدوزوا الاوقات مع وليداتهم زوينة، واخا يكونوا كاع مطلقين ولا متفارقين ماذا بينا يخليو الدراري ما يعمروش ليهم الريوس، لان الدراري الصغار تيبغيو غير الفرح، لا مع عمو لا مع باه، واخا هكاك كل واحد يمشي يدير شغلو. ولا مشى عند باه يكون فرحان الدري، ولا مشى عند مو يكون فرحان الدري. voilà داكشي اللي كاين. لان ملي كتشوفي هكا كتشوفي بحال هي الظلم في الدنيا. كاين الظلم اللي هما هاد الدراري هادو عامين ما شافوا باهم، وهو السجن وقيلا كيمشيو عنده chaque semaine، خطره في سيمانه. دوك كتشوفوا بحال هي الظلم. إوا لا سويت ما غيت ما غاتشمي تواريد ميا تواريد بأن ما تشمي الظلم كي الدنيا بالظلم إما سني ني حاموش نني وتشجع شي ضاوين سنداوية بواط نحبس وات نتساسيها بات نزاع. اتريد كراجا ذا مقران ميم يشتو الكروهيه تعفانت من المراين فاقك مغاطينس نغ مغات باكازينس كل جي حد يخدم الشغلينس وني خصنا ذي مرك سكسنا حد يمرك مي حاموش نجن عقل نسنقير انا يصفى. حاموش تنجن بلا حاجة باتسن عاود الابات نجم بلا حاجة يماتسن ودين تريبو الكروهيه ميزك الكروهيه تعفانت سلافي ودنا جهنم المنايني. ايوا صافي هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم الحباب الخوت. ماذا بينا هاد الكروهيه ما تكونش الدراري الصغار ما تبقاوش تدخلوا ليهم هاد الكروهيه مع الوالدين. كل واحد يخلي ولده ولا بنته ولا اللي كانوا متفارقين الناس متفارقين يخليوهم يكونوا propres مع الوالدين ديالهم، لان الدراري الصغار ما تيبغيو بو شي حاجة خايبة، لان مازال ما كيحكموش على راسهم صغار وكيبقى داكشي عندهم في الراس مخدوم. صافي هاد الدراري هادو واخا ما مشاوش عند باهم غتبقى ليهم في الراس مخدومة طول الحياة ديالهم بان محرومين باباهم عامين ما شافوش. راه ماشي مزيان هاد السيدة ما دارت شي حاجة زوينة اللي خلات ولادها عامين ما شافوا باهم في الحبس، لا ماشي مزيان. ايوا صافي داكشي اللي بغيت نقول. انا بغيت نقول لكم الخوت الخواتاتي واخا تكونوا متفارقين وليداتكم ما تحرموهمش على الابواء ديالهم، والابواء ما تحرموش على الامهات ديالهم، لان عندكم واحد العقوبة كبيرة مع ربي ياك. واخا نتوما ما كتب لكمش ربي تاكلوا الخبز مع بعضياتكم تفارقتوا، ولكن les enfants خليوهم الدراري خليوهم مع الوالدين ديالهم propres، ما تبقاوش تدخلوا لهم داك الوسواس داك الكروهيه في ريوسهم. هما راه غير الدراري الصغار ما كيعرفوا والو ولا سويت ما غيتمينا غادي حاموش ندير مزيان والسين والو. الكروهيه يعني سويت ما غيت ما تنقطع فانتي حاموش مزيان من ما قيرو مينا قات ندانيتي تطلق قد يجند الجاطينو ادياس دغاس واكازينس ني ميطلق يكسر يجيس يتاوي تغي كيس يومين تاراتيد لاباس لاباس اما مو يوقع والو جلسن المغمر الموق الحقيقة اسلوش مميس نقدر يجيس اما مو يوقع والو جلسن باش يحاموش الناس حس انا قان مليح غير هنا ميزك وقت تخجاسن غير وقت دي حاموش نيك تخجاسن. الدراري كيخلصوا خواتاتي هما اللي كيطلق الاب والام، الدراري هما اللي كيخلصوا تفاصيل ولادنا حنايا ديال المسلمين. كنقولوا حنا مسلمين ولكن في الحقيقة اللي هما مسلمين هما اللي ما كيكرهوش الوالدين في ولادهم، داكشي اللي كاين. سيد ما غيث ما اش غادي نقول لكم؟ نقول لكم انا كنقول على السلامة لهذا الراجل المسكين، غيفوت الايام ديالو زوين مع ولادو ان شاء الله. على سلامته على سلامته على سلامته، على سلامة سويت ما غيث ما مسكين. واحد ضاوين ساديري مليح قسا يوم راه يتسجم من خضا وينص. قسنا يحاموش نني واني غاسرجع غادي غيجن فيديو خص السيور غمن. ديني على السلامة لا مليح الانسان يرزو تندا سبحانتي نرزو تندا سبحانتي ويا ويا يخسمنا هذا يازو تندا سبحانتي ويرزو شي حاجة تاع فانت ايوا يا ويا حاجة تاع فانت تجيبو المليحه سويت ما غيثما. حاجة الخايبة ماشي الانسان، خص الانسان يفكر غير يدير حاجة زوينة في الدنيا ما يديرش حاجة خايبة. ايوا صافي سي محمد انا كنقول لك على سلامتك اخويا، على سلامتك لوليداتك ان شاء الله تفوتي معاهم الوقت زوينة مع وليداتك ان شاء الله. ربي يعاود لك هذاك السجن، ربي يعاود لك في المستقبل في النهورات الجايين ان شاء الله، يعاود لك بلي حاجة اللي هي زوينة مع وليداتك. ايوا سويت ما غيث ما انت مسكا كي كنت غير خاضر هنا خوتي خواتاتي، نتلاقى معاكم في الخير والهنا خواتاتي. انا بغيت غير باش نبارك لهذا السيد مسكين ونقول له على سلامتك وبقاو فيا الدراري وصافي. داكشي اللي بغيت نقولها خواتاتي، الله يحفظكم وينجيكم. شكرا لكم.